ساره، ساره، نكلم فيك. ايه يا سمامه. طامة. وين على خير؟ ماشية الحمامة؟ لا، فديت فديت فديت، باش نخرج نكري وحدي. شنو شنو؟ ها؟ لا لا، انت توكيت ولا تضربت على طاسه مخك؟ لا لا، انا je suis majeure et vaccinée ونحب نعمل على روحي. شنو تعمل على روحك؟ لا لا، تحبي نتجلط ونقعد في تركينه هكا ولا؟ شما حتى بالقانون ما تنجمش تشدني، نحب نواجه الحياة بمعرفتي يا خويا. يا اخي انا قصرت معاك في حاجة؟ لا، مش حكاية تقصير، من نحب نتحمل مسؤوليتي. عايش، قل لي كيفاش باش تتحملها مسؤوليتك؟ ترى فهمني. نشوف واحدة من البنات تكري معايا. وفلوس الكرا كيفاش باش تدفعهم؟ ندبر خدمه. هكا 800 ألف بطال في البلاد، باش تخرج أنت في الدرجة تلقى خدمة؟ هي ما يسالش، كنت خسرت المدة الأولى تو نتسلف من عندك. وقرايتك اش باش تعمل فيها؟ سهلة، نخدم ونقرأ. أنا عندي حل. اش قولك كنت تعتبرني صاحبتك وتكري معايا وكل واحد منا يتحمل مسؤوليته؟ زعما، أما على شرط ما تعاملنيش كيما بنتك جملة. بنتي؟ شكون قال بنتي؟ لا، انت انسانه كاريه معايا، انت على روحك وانا على روحي، وكل واحد منا يتحمل مسؤوليته. باهي. يا صباح الخير يا اللي معانا، اللي معانا. يا ماما قال 8، شبيك ما تفيقتنيش؟ ايش ال baby-sitter نتاعك؟ يا وين القهوة؟ تقصد البنة؟ شوف في الخزانة، وبربي كيوفا الباكو تشري باكو على حسابك من فضلك. مش لازم. هات هات 10,000. تسألهم ليا؟ لا سلف. سامحني ياسر 10,000، تحب 2000 نعطيك. 2000؟ تحبش مش لازم. هاتهم هاتهم. نقولوا من فضلك هاتهم. من فضلك هاتهم. bon. تفضل. الكروان جالنا وصحانا وصحانا. هاني نطيب في فطوري، ماني وليت نسكن وحدي. ليه يا بنتي ما خرجتنيش؟ اما عادش امي، طبيعة هي اللي جابتني، اما مش امي، امي اللي بالحق. ليه ذيك هي دجدج، اما ما عادش امي، ولينا صحاب. مش صحاب معناها ليه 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 ولينا كل واحد عايش هكايا متحمل مسؤوليته وحده. تيش يهمك انت؟ انا برك كلمتك نحب على 100,000. احلف، هاي زيد احلف، زيد احلف. باهي باهي، ديما ما عندكش. صدقتك، يزي من الحلفين. فلوسي باش تقص. هاي bye bye bye. كل كذب. ياخو فاهم بيتزا؟ لا ما نحبش، ما عينيش. انت ما بنها. الو زكازيكو، وينك؟ شنو احوالك؟ زكا يقول لي تحبش نمشيو نتفرجوا في فيلم بعد نشربوا كاس تاي. ليه يا بنتي، عندي الوقت الكافي. لا تبارك الله، ساره من تحملت مسؤوليتها وليت عندي وقت للراحة وللتفريد وللدنيا الكل. ايه طيب فطورها وحدها bien sûr. تبارك الله تبارك الله على بنتي. الحقيقة انا خايفة نضربها بنفس. شو طيب العشاء وحده والفطور وحده. في القايله فقس كعبتين عظم مقليين، في الليل تصمت كعبتين عظم، وفي الصباح تروب كعبتين عظم. تحسي قريبه تولي تقاعي. اي اي باي زكية باي. à toute à toute bye bye. تو جبدتك انا باش تجبدني؟ خلينا نحكي عليك. سامحني مادموزيل، نحكي على بنتي. حقها ما تنساش 100,000 تاع الكريه، ما عادش بكري، قريب راس الشهر. اي تو نتصرف normal. ولا بيتزا هبل. سامحني من فضلك، عاد مش تقول دخل في شؤوني ولا حاجة. نجم نسألك سؤال؟ يسألني. وين على خير؟ باش نمشي نرجع نسكن مع امي، توحشتها. ملا لا، وين شكون عندي؟ انت روحي ونور عينيا. Thank you.